قد عم بتطلعي على تيك توك؟ لحد هلا والله ولا شيء، يعني عادي ولا جداً. شيء؟ لا عادي جدا. من كل هاللايفات ما عم تطلعي شيء؟ لا. وليه عم تطلعي لايفات؟ مشان الناس، انا بحب الناس. شو رأيك بالنجوم ونجوم مشهورين سوريين يلي بيعتمدوا على التيك توك ليطلعوا مصاري؟ انا بشوف انه ما عليه، ليه لا؟ لا بس هن بيعملوا لايفات جريئة، بيعملوا أحكام جريئة. شفتها. ما بتحس إنه بتقلل من نجوميتهم؟ أنا بشوف إنه هن عم يعيشوا الحياة تبعهم، يعني عم يعيش الحياة الخاصة تبعه بس عن طريق تطبيق. يعني إحنا بالحياة هيك ممكن تلاقينا عم نعمل هيك بالحياة، بس ما حدا شايفنا. okay. هذا التطبيق طلع الجانب الثاني تبع الفنان، انه هو انسان عادي. ممكن يعني ممكن مثلا حدا يقول له قوم مثلا زت حالك بالمي بعز الشتاء مثلا، قوم فقوس على راسك بيضة ما ادري شو، ليك اذا غلبتك بال hand بدك تنزل كذا. ايه بس ما بتحسي يعني انه الفنان وقتها عم يستغل انه مثلا let's say ما عندي شغل هلا خليني اطلع مصاري؟ طب الحمد لله. لا ما بتحسي انه عم بقلل؟ لا ما عم يقلل من قيمته. ليه عم يقلل من قيمته؟ لساته عم ينطلب وعم يشتغل كتمثيل، فمنيح الحمد لله اذا في مدخول، لانه كل هدول اللي عم تشوفيهم انت برقبتهم في ناس. okay. برقبتهم في عيال، في اولاد، في ناس.